لك دمعة. ولد في بغداد بمدينة الحرية، رغم أنه تأثر بمطربي السبعينات إلا أنه لم يقلد أحدا منهم، ورسم لنفسه خطا خاصا في الغناء، ولم يتقيد بلون غنائي واحد. عرفه الجمهور من خلال أغنية اسألي عني الليالي. من ألبومه الأول اكشف أوراقك إلي، وتنوعت أغانيه ما بين الإيقاع الراقص والرومانسي الهادئ. غنى من الفلكلور العراقي. ولأغاني الريف نصيب من اختيارات السلطان. شالوا في ليل وتهت منهم، يا طير دليل بضاع عنهم. أجبرته الظروف على مغادرة العراق والاستقرار خارجه، وذاق لوعة الغربة ومرارتها. وظل الحنين للوطن هاجسه الأكبر، إذ تغنى به وله. سلامات سلامات أمان اليوم طيرت يا حمامة. كل ما يحمله السلطان من مشاعر الحب والزعل والفراق والاشتياق يترجمها في أغنياته التي هي سر تألقه ونجاحه.